هاي جاي تسوي؟ هذا عمك تردين الجفل يصير بيه جلطة؟ عمو بس سمكة. اقول لك مال السويتش مال الدراجة وين؟ تلقاه فوق ال counter. اقول لك يمه، تليفوني ما شفتي؟ تلقاه فوق ال counter يمه. اقول لك يمه، ال body الازرق ما شفتي؟ تلقاه فوق ال counter يمه. اقول لك يمه، عندي حكي بيني وبينك. اي يمه، قول. يمه، انا احب وحده وقررت اخطبها. اي يمه، على الخير، من هي هاي؟ ما راح اقول لك، بس لا تحكي. يمه لا تخاف، سرك كبير. يمه، هاي جوارينا. يمه لا تخاف لا تخاف، ما راح اقول لحد، انا امك ستر وغطا. يمه، الجدريه ما قاعد تستوي اللي بيها. خابر على مرتك شوفها. يمه، اتصلت وما ردت عليه. زين، اقول لك يمه، عندك وحده ثانية؟ يمه، هم دقيت عليه وما جاوبت. شنو؟ لا قصدي على الجدري، يا ويلي يا اثول. شلون؟ علاق. عيني ب2.5، قلبي بس على باب الله، تكبر قلبك. يلا ساعدك، تصرف لي اخذ وين قلبك. مو بصيرف. تصرف لي اخذ. والله مو صيرف، اسواق عمي. والله غالي. والدين هذا راني بيش. حبيبي، هذا 500. حبيبي، كل مكان بربع. يعني ترى ب 500 والله كلها تبيع. انا بكل مكان اخذه بربع. حبيبي، ب 500 والله. هذا عمي، ها، حتى بالحله يمنا بربع. عم، اخذه. قول لي مقابل المستشفى، قول قول. لا. لا لا، قولوا قولوا، استغل المقابل. هواه حار، بس لا الفلتر مسدود. تطلع بالرون عادي، جاب كله تراب. ها عمو، خير، شكو؟ والله يا عمو، الدهن محترق. يا عمو عادي، خدر غيره، اذا انت صار لك شهر تمشي عليه. لك هذا بس لا الباتري قاعد. يا عمو، اعطينا ايده خلينا نقومه. لا، هذا ال tire نازل. عمو، تشوفه دافع كر ولا؟ دافع كروه غالي. الله يسلمك، عيني ب2.5، قلبي بس على باب الله، تكبر قلبك. ممنوع عليك الشرب. يلا محمد، وين دول عمرك؟ علاق علاق علاق. ويلا ساعدك، تصرف لي اخذ وين قلبك. مو بصيرف. بعد راح اشتري. السلام عليكم. السلام. قدامك. معاك. صيرف اخوي 5. تصرف لي هذا. عمي، خذ على حسابي، خذ على حسابي. بس. عمي، خذها على حسابي، راح والله مو صيرف، اسواق عمي. والله غالي. والدين.